ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهارده هقولك على سر فراخ مشويه دايبه دوب بتتبيله رهيبه ولون ذهبي يجنن، احسن من الجاهزه بمراحل. اول حاجه هنغسل الفراخ كويس خالص بالملح والدقيق والليمون، وبعد كده نجففها كويس. يلا بقى نبدا بالخطوات. بصل مبشور، دي طماطم مبشوره، فلفل متقطع ناعم خالص، توم مبشور، بعد كده فلفل اسود، كمون، ملح، بابريكا وكركم وتتبيله فراخ، بهارات. بعد كده نقلبهم كويس خالص، نفضل نقلب لحد ما الخليط يتجانس مع بعض كويس ويوصل للون الذهبي. هنقلبه لحد ما يوصل للون الذهبي ويبقى يتجانس مع بعض كويس. انا طبعا بكون مفتحه الفراخ الوراك والصدور بالسكينه كويس عشان التتبيله تدخل جواها. بعد كده بتبلها كويس خالص عشان طعم التتبيله تدخل جوه الفراخ، طعمها يبقى كويس. وبحشي التتبيله من جوه، امسك الورك اهو واحط التتبيله جواه. وبعد ما خلصنا تتبيله الفراخ ورصيناها في الصينيه بنبيتها في التلاجة لتاني يوم، يعني مثلا مده 12 ساعه، عشان طعم التتبيله يبقى احلى طبعا في الفراخ، وطعم الفراخ تبقى كويس خالص. وبعد ما طلعنا الفراخ تاني يوم من التلاجة بنحطها على الفحم نشويها على الفحم. نفضل نقلب الفراخ كويس خالص، وطبعا النار تكون هاديه عشان ما يبقاش فيها دم. ممكن تشوي الفراخ على الفحم زي ما انا حباها طبعا، او ممكن تشويها في الفرن، دي حسب رغبتك انت. في الفرن برضه تبقى جميله خالص زيها زي دي بالظبط. ودي يا حبايبي بعد ما خلصنا الفراخ، ده شكلها اهو، شكلها يجنن، وبألف هنا وصحه. ولو عجبكم الفيديو لايك وشير، ما تنسوش تشتركوا في القناه. معكم أكلة وفكرة.